بتقول انا متزوجه حلمت اني لابسه لينسز في عيني لونها ازرق، بحاول اقلعها مش عارفه، وبعدين اللينسز انشطرت نصين ولسه ما اتقلعتش برضو. احسن اقول لك ليه بقى، لان اصلا ده بتتشكل بشكل مش شكلها، مش بتاعها خالص. لا يعني بصي، اللون الازرق اصلا معناه ان البني ادم مجرم، فهي بتحاول انها تتصف بصفات فيها اجرام بس مش بتاعتها. انشقت معنى كده، ده مش كارك زي ما بيقولوا، او مش توبك، انت عامله ايه؟ بس هي لسه ما زالت عايزه تاخد بطارها، هي محروقه يعني.